الجديد من ليدل اليوم، هاد الحويجات اللي في ليدل غادي يعجبوكم والتخفيضات اللي كاينه. المهم هنا في البداية كتشوفوا هاد الطناجر وهاد المقالي، هانتوما شوفوها هي، هاد راهم ثقالين والشكل ديالهم زوين صراحة. هاد المقالي هادو اللي عندهم الطابة ديال الدجاج كيصلحوا للطياب، يصلحوا لكل شيء صراحة غزلان، والثمن ديالهم مناسب. هنا الكاسرولات حتى هما بالغلاقه وباليد تاع الخشب. الشكل ديالهم ها هو كما كيبان لكم في الكرتونه، راه كيبان في الواقع. والثمن ديالهم كل حاجة الثمن ديالها من تحت منها، راه كيكتبوا الثمن وكيكتبوا السمية من كل حاجة، كل حاجة والثمن ديالها. بالنسبة للمقالي هما هذا الثمن ديالهم، بالنسبة للطناجر عاوتاني الثمن ديالهم هو اللي تحت منهم. كاينه 15، كاينه 14، كاين اللي ب20، كاين اللي ب17، كل وحده. بالنسبة لهذه جبرتها محلولة وهزيتها، زوينة صراحة. هادو ما كيتقشروا ما كيتصداو ما حتى شي حاجة، كيبقاو ما هما. ها هي شوفوا الكبر ديالها قداش، طيبي فيها هكا شي حاجة اللي ما كتبغيهاش ترون، يعني بزاف ديال الحوايج تديري فيها شي حاجة تقليها. المهم بالغلاقه، انا كتعجبني المقله بالغلاقه والكسرانه بالغلاقه، هادشي اللي كاين. هنا هاد الفريدوره هادي راهم كانوا حاطينها déjà وكانوا حاطينها بثمن، ودابا ممكن دايرين لها ثمن، ولكن الاخرى وقيله صغيرة. هنا عاوتاني ال micro-ondes حتى هي جايبينها في هاد ال couleur beige زوينة، الثمن ديالها راه غادي نخليه لكم راه الفوق. هادو طابلات décor، يعني قطاعات ديال على شكل رخامات، وهاد الزليفات ديال الخشب. دابا راكم عارفين ايام الربيع كيديروا ال pique-nique، داكشي علاش كيجيبوا هادشي خفيف، هاد الزليفات وهادشي ديال برا. هنايا الطابله décor عاوتاني كاينه planchas اللي عندهم رجلين، وكاينين اللي جايين بلا ناس. وهنا هاد ال hachoir هذا اللي زوين كيجيبوه دائما، هذا كيجيبوه وكيجيبوه تقريبا بنفس الثمن. ديك المرة جابوه ب 14.99، اليوم جايبينه ب 16.99، بحال 17 الاورو اللي داير فيه هاد ال braseau وفيه hachoir. هنا هادو دايرين فيهم ال rebaja، ها هي كما شفتوها 50% في هاد المقالي هادو. وهنا هاد المغارف وهادشي ديال الخشب، spatule ومغروف ومعلقة وفرشيطه، كلهم الثمن ديالهم من تحت منهم. هادوك كيكونوا رخاصين، كيديروا 2 اورو البياسه ولا اورو 50 البياسه. انا فاش كيكونوا الناس ما نقدرش نعلي يدي باش ما ينشدهمش. ها هو الثمن هنا ديال ال micro-ondes وديال الفريدوره، حاطينهم هنا الفوق، دايرينهم من الفوق منهم هما هادو. هي ال micro-ondes الشكل ديالهم زوين، الثمن ديالهم حاطينه هو اللي صورت لكم الفوق ديال الفريدوره وديال هذا. هادو بالنسبة لهاد الثمن هذا ديال هاد القطاعات. ها هي اللي قلت لكم هذه عندها الرجيلات هكا، اش كتحط طويلة وفي نفس الوقت تقطع عليها ولا تحط فوق منها هكا، تستفي فوق منها. هذاك الشيء كيبقى كل واحد وكيفاش الاستعمال ديالو. ها هما هادو المغارف وداك الشيء. وهنا هادو الحوايج اللي جايبينهم رخاصين ولكن كيهبلوا في الواقع، الشكيل والثوب والعنق مجموع. انا حيت جبت منهم. وهادو البنيتات عاوتاني شوفوا كي دايرين، راه اورو و79 اللي دايرين ليهم camisetas، كيد البنت كيد الولد، حاطينهم في نفس البلاصة بنفس الثمن. هادو الفوقانيين مختلفين في الاثمنه، كاين 4، كاين 5، كاين 3. بخامات دايرين 5، دايرين 4.99، يعني بخامه. هنا بخامات عاوتاني كبار ديال العيالات وديال الرجال، ديال العيالات وديال البنات، سمحوا لي. هو الثمن ديالهم يعني كاين اللي بالسروال وكاين اللي ب corto، كاين pantalon corto وكاين اللي بالسروال largo. الثمن ديالهم هو هذا من تحت منهم. وكاين عاوتاني اللي عندها تريكو نصكم، وكاين اللي عندها غير خيوطه tirantes. هادشي اللي كاين. ها هما الاثمنه ديالهم كلهم، ولكن الحوايج ديال الوليدات الصغار فنين. بالنسبة لل sous-vêtements والشورطات وديال الدراري حتى هما رخاص. المهم جايبين الحويجات ديال يام الربيع ديال الدراري. ال sous-vêtement كدير اورو 79 مخيرة، ولكن عندها ال botones وعندها ال qualité ديالها رطبه. وهذوك ديال البنيتات اللي وريتكم فنين، كاين فيهم هذاك البوردو وفيهم ال beige، beige مفتوح. هانتوما هنايا كاينه هادو بخامات عاوتاني ديال الولاد وكاينين ديال الرجال. ها الشورطات اللي قلت لكم رطبين فنين، رطبين رطبين رطبين. الثمن ديالهم هو 3.59 اورو. كاين فيهم الكحل وفيهم ال gris وفيهم الزيتي مغلوق. ها هما هانتوما هنايا هادو ديال الوليدات الصغار حتى هما كاينين. هادو عاوتاني جوج ديال camisetas في ال pack، الثمن ديالهم رخيص بزاف. هادو جايين يعني كيجيو طوالين شوية وعندهم في اليدين هكا التكميش. وهادو sous-vêtements، هادو sous-vêtements، وهادو بحال كسيوات. ها هو الثمن ديالهم، الجوج ديال البياسات هي 3.79 اورو، الجوج البياسات هما كاتبين لهم السمية. شوفوا الشكيله، شوفوا هاد اللوينات. هادو راه déjà حطوا ليهم السيمانة الاخرى الكولونات، ما عرفتش في الجهة الاخرى، ما صورتش انا الجهة ديال السيمانة الاخرى، ما كصورتها، يقدروا يكونوا مازال فيها الكولونات، ما عرفتش، ما درت لهاش حسن، اصلا كنت دخلت غير نتسخر. هنا هادو ديال الوليدات حتى هما، هادشي كلشي ديال دابا temporada ديال يام الربيع. بالنسبة للتريكوات راه كيتماشاو فيهم الربيع في الصيف وفي كلشي. هنا راه الجو بحال الصيف. هنا هاد عاوتاني ديال هادو هما اللي باورو و79. ها هي عندها ال botones، فيها ال colores، هاد الشيبي مفتوح، وفيها هاد الباج مفتوح، ها هي. وكاينه اللي فيها صديفات، كاينه اللي جاية simple ما فيها والو، ولكن الثوب ديالهم غزال. انا حليتها وطلقتها. كاين اللي غيقول لي الثمن ماشي ديالهم، انا شريتها، انا عارفه الثمن ديالها راه هو هذاك، يعني شريتها بهذاك الثمن وسولت عليها déjà. هنايا عاوتاني هادو ديال البنات وديال الولاد، ها هما كاينين ال grenat وكاين ماشي grenat، كاين بحال ال rose مغلوق، rose bébé، كاين ال saumon وكاين الباج. المهم الحوايج موجودين ديال الوليدات الصغارين. بالنسبة لل sous-vêtements هادو اللي ديال الاورو شي حاجة، فيهم 8 سنين، 6 سنين، 8 سنين، اكبر taille هي هذيك، يعني فيهم 8، ولكن ملي كتحليها راه كبيرة. هنايا هادو حوايج ديال البيكنيك، كاينين الكراسة، ها ما شوفوا كريسيات صغار شحال رخاصين وراهم صحاحين، انا جبدتو شفتو صحاحين. بالنسبة للكبار ها هما الثمن ديالهم، ها هو 10 اورو، الكرسي كبير ديال البحر. بالنسبة لل nevera ها هو الثمن ديالها حداها، ولكن كانوا الناس كيهزوا فيها، ما قديتش نزيد من الجهة الاخرى نصورها لكم من هناك. صورت غير هذه اللي محلولة هنا، حلا واحد السيد كان غادي يديها، صورتها عاد زيدتها له. فيهم ال gris، فيهم هاد الازرق، وكاينين هادو اللي بحال التشابوله، ولا بحال شي براكه، بحال قيطون، وهو كيتحط في الارض وكتلقيه وكيدخلوا تحت منه هكا في البحر ولا في شي جرده ولا في شي غابه. المهم ها هما كاينين هنا كاع الالوان وكاينين كاع، وها هو الثمن ديالو هو هذا، ها هو الثمن ديالهم هما هذا اللي حدا يدي. الكراسة الصغار ب4 والكراسه الكبار ب10. وهادو بحال alfombras يعني تلقيهم صافي، هادو هما الثمن ديالهم. وهنايا هذا كولاكا، وهذا راه دايرين فيه ال rebaja، راه تبارك الله كبير هذا، شوفوا ها هو الثمن ديالو، راه كان غالي ودابا راه رخيص. ها نتوما هي هنا الثمن ديالو في التيكيه حمراء، راه داير 4 اورو، كان داير 8 وشي حاجة. هاد ال pisto هذا ما عرفتوش باش مخلط، دايرين queso، يعني عييت نشوف الكتبة الرقيقة راه ما كنصححش بزاف. وهاد ال cornflakes هذا حتى هو راه choco، هذا راه مرخصينو بزاف حتى هذا، راه غير الباكيه الكبيرة كنجيبوها قريب، غير الباكيه الصغيرة كنجيبوها قريب 2.70 اورو ولا ديال هاد الماركة، ولا هذيك اللي معمر بالشوكولاته. بالنسبة لهذه راه الكبيرة ال double XL، راهم دايرين فيها ال rebaja، دايرين ليها 3 اورو شي حاجة. وها هي اللي كتحمقني انا ال courgette، واخا هي كبيرة هذه ماشي بحال تاع المغرب، ولكن راها صدقت فنه، صدقت غزاله غزاله، صدقت حلوة. انا جبتها déjà السيمانة اللي فاتت وعاد دابا راني صورتها، جبتها الجمعة ولا السبت. المهم دايرة 2.19 اورو اللي دايرة هاد ال courgette، هذيك اللي جاية بحال بيضة. وهنايا الخضرة كتبقى كل حاجة والاثمنه ديالها. بالنسبة صورت لكم هاد الفلفله حيت ناقصين منها. وهنا الورود راهم جايبين الشكل والنواع، وفيهم اللي رخاص بال application. بالنسبة لهاد ال pimiento هاد ال rojo راه ناقصين منها، دايرة 1.99 اورو. هذه حتى هي هذه اللي طويلة، ولكن هذيك البولصه فيها غير بعض الحبات. شوفوا هذه راه ناقصين فيها 31%، راه ما قديتش نعلي يديا على حسب الناس. وهذا هو الفيديو من ديال اليوم، نتمنى يعجبكم.